بعض. ده حلاوة، اسمه كال حلاوة، مش عارفة ده ايه، ممكن نجربه. ده البوفيه طبعا، اوبن بوفيه. ده مشكلة مش مكتوب اسمه. فريش فروت سلطات، ده فريش فروت سلطات. شوف كده، بس مش شكله فروت سلطات خالص. ده اعتقد هو ده الفريش فروت سلطات. اوكي، دي حاجة زي المشبك كده، اسمه جلابي. نجربه كده مع بعض. ايه جلابي ده؟ جلابي المصايب. ده جلاب، بس جلاب هندي. مش ده جالك من سرسوب الهوا؟ هو ده الجلابي. في فروت سلطات. انا عايزه اعرف ايه الاصفر ده. حاجات بتوجع البطن على فكره. ايه الاصفر ده والاحمر؟ ايه الاصفر والاحمر؟ ده اعتقد ان هو زي الجيلي كده. نجربه مع بعض، والاحمر منه. يلا انف كده، وتعالوا نجرب نشوف كده ايه. اشترك معايا. اوكي.